كل واحدة فيكم أكيد بتفكر دلوقتي يا ربي هقول له إيه علشان هو ساكت طول الوقت. أكيد عارفة الإحساس ده، بس مش لاقية الزرار اللي تدوسي عليه تخليه يفتح قلبه ليكي ويتكلم من غير ما يحس إنه بيعمل أي مجهود. في المقطع البسيط ده هقول لكم 3 مفاتيح ذهبية وفعالة كمان خليكي تفتحي مواضيع وتكسري حاجز الصمت اللي عندك. ركزوا معايا في اللي جاي. أول مفتاح هنا هو إنك تركزي على آرائه مش على معلومات، يعني بدل ما تسأليه عن رأيه في حاجة معينة، لأن لما تركزي على الرأي هيخلي عقله يشتغل ويخليه يحس انك مهتميه بشخصيته جدا مش بس باختياراته. يعني بلاش هنا تقولي رحت الشغل سؤال انا شايفه ممل واجابته قصيره جدا، انما الافضل انك تقولي انا شفت خبر عن تكنولوجيا جديده او فيلم كويس بيتكلم عن كذا، او ايه رايك في الموضوع الفلاني، او شايف الحاجه دي هتغير حياتنا ولا لا، وهكذا. اسئله كتيره شبه دي. زي واحده مثلا دايما بتقول لجوزها ايه الاخبار، الإجابة الطبيعية مفيش، لحد ما فكرت وحاولت تغير النمط بتاعها ده طبعا في شكل الأسئلة، وقامت قالت له سؤال تفتكر هتعمل إيه لو كنا عايشين في زمن الديناصورات؟ كنت هتبقى مبسوط يعني ولا لا؟ والفكرة هنا طبعا مش في طبيعة السؤال، إنما الفكرة إنك شغلتي خياله. المفتاح التاني لما تصفي قلبك ليه هيرتاح ليكي أكتر. في علم التواصل ما بين الاتنين بيقول إن الراجل علشان يحس بالأمان ويتكلم يبقى لازم تحسسيه انك زي مش محقق، يعني بيحقق معاه، وده هيحصل لما تشاركيه مواقف خفيفه او حاجه بسيطه حصلت معاكي ممكن تحكيها. على سبيل المثال لما تقولي له انا نسيت مفتاح الشقه النهارده وقعدت بره نص ساعه لحد ما حد جه وفتح لي، بس حاسه ان كان منظري مش لطيف والناس كلها بتضحك عليا، هتلاقيه يقول لك شويه مواقف حصلت معاه بالفعل. تصدقي وانا كمان مره نسيت محفظتي في التاكسي وكنت راجع من مشوار طويل، حسيت وقتها ان كنت مكشوف. فالمشاركه ما بينكم هي اللي بتكسر اي حاجز بسرعه البرد. فحاولي دايما تديله بدايه الخيط، مش انك تساليه سؤال سريع لان رده هيكون معروف بكلمه، والخيط ده هو قصتك انت الخفيفه اللي هتضحكه. اللي بتقول له بطريقه غير مباشره انا انسانه عاديه زيك بمر بمواقف زي اي حد. المفتاح الثالث الماضي الجميل اللي بتفكريه بيه، الحنين للزمن الجميل والاوقات المشتركه ما بينكم او حتى ذكريات الطفوله، ده كنز حقيقي لانه كلام ما بيخلص. ده غير كمان انها المنطقه دي منطقه امان بالنسبه له ومحدش بيزهق منها. يعني ممكن تقولي له تصدق انا كنت بتفرج على صور زمان ولقيت بقى صوره ليا وانا صغير، او كنت بعشق الكرتون الفلاني زي سندريلا، وانت بقى بالنسبه لك كنت بتحب تتفرج على ايه؟ هيقول لك على طول سندريلا مين، انا كنت بعشق مازنج، فاكره بقى لما كان بيعمل كذا. فدايما هتلاقي حاجه مشتركه ما بينكم عن الماضي بتجمعكم سوا، سواء كان فيلم او اغنيه او كلمه او موقف حصل معاك انتوا الاتنين. الموضوع ده هيخليه يحس بالدفء والكلام هيطلع لوحده بطريقه ايجابيه. فخلاصه كل اللي قلته خليكي فضوليه مش محققه، افتحي مواضيع ليها علاقه بارائه، شاركيه موقف مضحك او رجعي لي الماضي الجميل. يا ترى شايفين الكلام اللي قلته ده مناسب؟ واكتبوا لي في التعليقات ايه اغرب سؤال او موقف هتقوليه علشان تخليه يتكلم، عايز اشوف ابداعاتكم. ونسيت اقول لكم حاجه مهمه جدا، بلاش الاسئله اللي من نوع انت متضايق مني او انت بتحبني ولا لا. تمام؟ اشوفكم على خير ان شاء الله.